Eladari et moi avons l'honneur et le plaisir d'annoncer le meilleur gardien de l'année, qui est Yassine Bono. السلام عليكم. اول حاجه كنبغي نشكر المغرب. اول حاجه كنشكركم على هاد الجائزه هذه وعلى هاد الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، صراحه حراس كبار وحتى هما يستاهلوا هاد الجائزه. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا بجنبي يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهاد الجائزه الفرديه. واخر حاجه كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. كنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي ان شاء الله نديرو داكشي اللي في جهدنا باش نعطيو داكشي اللي كيستاهل ان شاء الله. تنبغي نشكر الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدموا بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا وديما المغرب.